عشر صبوات أبثم كل همشوت هللويا بروخ أدوناي بيوم بروخ أدوناي بالليلة بروخ أدوناي بالبقر بروخ أدوناي بعارف بروخ أدوناي بالشخذان بروخ أدوناي بالدمان تميد هلل خبصان ونصيح مأمون فاخو بروخ أطا أدوناي هملاخ مغمذا حي وقيوم تميد يخلع لهم وعنهم تفتح وفي يدين تبلو تاخو بروخ أطا أذنوي أرهن ورهن أمثن أرهن أروهم أرهن يسحق ولهي عقل وإلهم وذلهم يبارو النار العليم دون الحسن وذنبوب وقناك والزخر حسناهم ومبيعن لبنابناهم ملاخ رحمون نشيع نور بروخ أطا أذنوي مرن أبروهم عطا يبرعرم أذنوي محيامة المطارق الشيع نريد حطو يخلق الحي المحاسن محيامة المرحم من ربهم رفع حليم تسمى خلف المتير السور مقيم وفاري شراء أخور ميخو باعن الرثمي ثم مخ مميت محيا ونعم أطولها حيات ماثم بوخ أتهيت وقر همين كرار حيوذاذ ومن خلق ظاظم تعقر وتشبار نهر وقنان بوخ أتوأذنوي شبار ويذن مخنيا عزالي علىها الصادقين وعلىها حاسدين وعن جريح الصار وعن شئرك عنا خبت يسر بها الرحمة وأنا يرهن وثلث ورطوط نصرها مطحن مش الخبانة واسم حلقين وعمها اللاعب من البش كيرش الخوط طحن وريشوطا فنشعون مرخة أذنوي يشعرون الطوح الصادقين تشكل بالخير وشلايين عراف كاشر برطو إلا أنفح بنا حرم بنهرب يمان برخة أذنوي بناير تثهي لا رسلت من عذاب يسر والعناخ وفي رسان وفتح الزان عنام بشبخرا وخرصيا برحم كناؤس برخة أذنوي محزير ششين وفارصيا مذين نحن خشعته أذنوي أذن صرحيان مرن الشعر وتهل ذر قدر لا لوخ متفكرته اللوخ على حيان وهم صر بيوخ على يشمثل وحطق ذات لوخ على يستاخو مثل التاخو شباخ ورعيت وعاد عراء ونفار وصهروين حق كلا خلو رحمناخو هم رحم كلوني تم وحسناخو كلها حي بهرنو أشمخ هاو ذا كتاب والحق بارو حتى أذنوي حق الشيخو بخنا البهات استنشور بوم رخو حين حساد ورحم معلن وعلي يسر عناخو ورشانو في الله كأحوب مما إرقناخو كي مما إرقناخو فتالله وأمي إرهان ترو حيين أهبو وحسد صارقو بالشولن وقبعنا فولا ورخت عما خوي يسر المفرع بالشولن برخة أذنوي ما ورخت عما يسر المشولن آمين برسول
ذاخو أروي نفسي الصور بخوب طحتي أنعشو فليعصوا غيلي ينفق وقول يوشو وشو الدرب رقم روخاخو أروي فذي عيني رحت خول مذاني هبري خاني وميتاخول مذاني أطول هيشعي وسط خاطني في كل هيام ذكور رحمنا فوق حصنا فوق حين علمهم حقت نعرم شوعي أتيزكر هذا هاي مصور للشوني من الروح وسوك الطعيم دبير ميرمو تحل بيبة رتاخو وحرم يسمتاخو تردف نفسي يولا رسم رفي وحد يعمل بلقناخو عن روي صديق رجال